إلى الخيارات الموضوع الآن أمام حركة طالبان تشكيل حكومة موسعة تتضمن جميع المكونات السياسية والعرقية والأحزاب، وبدون ذلك لن يقبل المجتمع الدولي أو المجتمع الإسلامي. اليوم منظمة التعاون الإسلامي يعني تمثل 57 دولة إسلامية، وعندما تطالب المملكة العربية السعودية التي حرصت من اليوم الأول على دعم الشعب الأفغاني وخياراته، يعكس أن الدول الإسلامية يعني تدعم الموقف السعودي، وفي نفس الوقت تطالب بمثل هذه الحكومة، لأنه لا يمكن لأفغانستان أن يتمثل في فصيل أو حركة واحدة، يجب أن يكون هناك إجماع وتوافق على جميع المكونات. طيب أستاذ فهيم، يعني أنت تحدثت وقلت نقطة مهمة، تشكيل الحكومة حكومة منوعة في أفغانستان. نعم. بصراحة أستاذ فهيم، هل تستطيع هذه الحركة أن تفعلها؟ وأنت تعرف ما هو الفكر لديها. نعم، شوف يعني سؤال جدا مهم. نعم، ليس يعني معليش خليني اسمح لي اصحح لك السؤال شويه اذا اذنت لي، وهو يعني في اطار العصف يعني والنقاش وليس تعديل. اقصد انه يجب على الحركه ان تفعلها، لانه ليس لديها اي خيارات. هذا مطلب دولي ومطلب اسلامي الان اصبح، والحركه لو نلاحظ منخرطه اليوم من يومين أو 3 أيام في نقاشات مع الرئيس السابق كرزاي ومع رئيس مجلس المصالحة الوطنية عبد الله، وأدخلت كذلك الآن بقوة قلب الدين حكمتيار، لأن هؤلاء هم ال3 العناصر من الأسماء الكبيرة الذين يمثلون الطاجيك والأزبك والبشتون، وهذه العرقيات ال3 يجب أن تمثل في الحكومة. ولمعلوماتكم قادة القبائل البشتونية التابعة لطالبان اليوم في حراك ونقاشات مع جميع القبائل الرئيسية في الشمال وفي الجنوب وفي الشرق وفي الغرب، لكي يعني يتحصلوا على دعم ومؤازرة تشكيل هذه الحكومة. نعم. طيب أستاذ فهيم، يعني أيضا كان هناك أحاديث أنه أو خادم الحرمين الشريفين قال عندما تحدث فيها مندوب المملكة، قال دعا الأفغان إلى طي صفحة الماضي. هنا ربما مضامين كبيرة ورسائل كبيرة أستاذ فهيم. والله نعم، حقيقة يعني طي صفحة الماضي فيها يعني روح التسامح والوسطية والاعتدال التي تتبناه المملكة، مبدأ يعني العفو والصفح. وطي صفحة الماضي أنا أعتقد مفهوم عميق جدا ورصين وثقيل يا أستاذ إسماعيل، وأنا أتمنى من كل قلبي كمسلم وعربي وسعودي أن يأخذوا هذا المصطلح ويقرؤوه من زاوية الإسلامية، يعني ويتجاوزوا ويعفو، ومن عفا وأصلح فإنما أجره إلى الله. فبالتالي هذه نقطة، وأنا أعتقد ما دام حركة طالبان عفت عن المسجونين وعن الأجانب وعن كذا وكذا، فلنطوي صفحة الماضي ونبدأ بفكر جديد يتماشى مع المجتمع الدولي والقوانين الدولية والأعراف الدولية، لكي تستطيع أفغانستان أن تمضي. أفغانستان يجب أن تتماشى مع العالم الجديد.